عادتنا بالمبدأ هون. صباحو جاز. شو عندنا هون؟ حنعمل هولي شوي وحنعمل الصدورة قلي. nice. وحنعمل الأرنب. هون الأرنب ايه؟ ايه حنلته نضربه ضربة على الشوي. حكون عامل له مرقة. مش قطع له بصل. شو بدك تنقع؟ قطع له توم. هلا بدنا نجد بالموجود شوية بصل، زيت زيتون، شوية بهارات. شكل ايه. وبنحطه بالصينية على الفحمات وبنغطيه.